السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم الحياة مدرسة مع أم محمد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله، وحبابكم بخير وعلى خير إن شاء الله. اليوم قررت أنني ندير معكم لا ديكتي أو لا الإملاء في اللغة الفرنسية. علاش مرة غنحاول ما أمكن ندير معكم لا ديكتي مرة لأن لا ديكتي مهمة باش اننا نعرفوا كيفاش نكتبوا الكلمات. حنا كنبداو دابا غير بالكلمات لان مازال حنايا في نيفو ديالنا ديبيوتون، دونك خصنا نعرفوا كيفيه كتابه الكلمات. والطريقه المثلى باش نعرفوا كيفاش نكتبوا الكلمات او الجمل هي لا ديكتي. ضروري لا ديكتي لانها تمرين، بحال كتمرن دماغك على انك تعرف الكلمات، تعرف كيفاش كيتكتبوا. داكشي كيولي يعني كيدخل في الدماغ، كتولي تعرف كل كلمه كيفاش كتكتب. وضروري الاملاء ضروري في اي لغه الاملاء او لا ديكتي ضروريه باش الانسان ما يبقاش يغلط في الكتابه. يعني راه ما يمكنش تكتب وانت ما كديرش الاملاء وانت ما كتمرنش، كلشي كيجي مع الممارسه. اذا ان شاء الله غادي نبداو على بركه الله. انا عندنا اون دي فوالا دي مو، عندنا واحد المجموعه ان جروب دو مو بزاف ديال الكلمات اللي انا اختارتهم، وان شاء الله كل 3 ديال الكلمات غادي نشوفوهم مزيان، ومن بعد غادي نحبس ما غاديش تشوفوهم وانتم غتكتبوا، تكون معكم ورقه وستيلو، ونبداو على بركه الله. اذا كما كتشوفوا معايا هنايا عندي 3 مو. عندي لا شامبر، لا شامبر اللي هي الغرفة. l'école، l'école المدرسة. le roi، le roi اللي هو الملك. donc je répète، عندنا la chambre، la chambre، l'école، le roi. فوالا دونك شوفوهم مزيان ان شاء الله، شوفوهم مزيان باش نمروا لا ديكتي. اذا دابا غادي نمروا، دابا انا غادي نملي عليكم وانتم حاولوا تكتبوا ان شاء الله. دونك لا chambre، la chambre، la chambre. الكلمة رقم 2. l'école، l'école، l'école. الكلمة رقم 3. le roi، le roi، le roi. Donc je répète، la chambre، l'école، le roi. La chambre، l'école، le roi. Voilà، هذا هو التصحيح. la chambre، دونك هذا كيتقرا en chambre. l'école عندنا لاكسون هنايا aigu، et le roi. اذا نمروا دابا لهاد لي 3 مو. le chocolat، le chocolat، le chocolat، شوكولات. la trousse، la trousse. دونك la trousse اللي هي المقلمه اللي كنديروا فيها، اكيد كنديروا فيها الستيلوات ديالنا. les chaussures، les chaussures، les chaussures اللي هما الاحذيه. دونك جو ريبيت لا ليكتور، وانتم لاحظوا معايا مزيان، حاولوا تشوفوهم مزيان باش فاش تكتبوا في لا ديكتي ما تغلطوش. لو شوكولا، لا trousse، les chaussures. le chocolat، la trousse، les chaussures. اذا نعطيكم واحد المهله باش انكم غتشوفوهم مزيان قبل ما ندوزو لا ديكتي ديالهم.
اذا ندوزو دابا لا ديكتا ان شاء الله. يلا سمعوا مزيان نكتبوا مع بعضياتنا في ورقه وفي ستيلو. لو شوكولا، لو شوكولا. الرقم الثاني، لو مو الثاني اللي غادي نقولوه دابا، لا تخوس، لا تخوس، لا تخوس. Le troisième mot, دابا اللي غنقولوه، les chaussures، les chaussures، les chaussures. إذا je vais répéter، غادي نعاود. Le chocolat، le chocolat. La trousse، la trousse. Les chaussures، les chaussures. إذا دابا إن شاء الله نشوفوا. Voilà le chocolat، la trousse، les chaussures. غنمروا إن شاء الله دابا الكلمات أخرى. كما كتلاحظوا معايا عندنا les fruits، les fruits، les légumes، la reine. les fruits، voilà les fruits اللي هما الفواكه، les légumes، les légumes، la reine، la reine اللي هي الملكة، la reine. دونك شوفوا معايا مزيان، les fruits، les fruits، les légumes et la reine، la reine. إذا مهلة إن شاء الله نشوفوا مزيان باش نديروا لا ديكتا ديالنا. إذا لا ديكتي هي نديروها دابا إن شاء الله. دونك لو بروميي مو هو les fruits، les fruits، les fruits. Le deuxième mot, les légumes، les légumes، les légumes. Les légumes. الكلمة الثالثة، la reine، la reine، la reine هي الملكة، la reine. Je répète، les fruits، les fruits، les légumes، les légumes، la reine، la reine. إذا فوالا كما كتلاحظوا معايا les fruits، les légumes، la reine. راه في الاخر عندنا التصحيح ديال جميع الكلمات، ولكن هنا باش تشوفوهم وصافي عندنا التصحيح ديالهم في الاخر ديال هذا الدرس هذا، ديال هذا التمرين هذا. اذا الكلمات الاخرى عندنا لو ليفغ، لو ليفغ، لو كايي. دونك لو ليفغ اللي هو الكتاب ديال المدرسه، لو ليفغ. لو كايي، لو كايي هو الكتاب اللي ديال التمارين، لو كايي.
لو كايي لو ليفر كيقدر يكون هو الكراسه. دونك لو كايي اللي هو الكتيب اللي كنكتبوا فيه الدروس ديالنا. لي لوسون لي لوسون دونك لي لوسون اللي هما الدروس. لي لوسون جو ريبيت. le livre, le cahier et عندنا finalement les leçons. Le livre, le cahier, les leçons. إذن دابا نمروا للإملاء. Donc je répète, le livre, le livre, le livre, le cahier, le cahier, le cahier, les leçons, les leçons, les leçons. Donc je répète, le livre, le cahier, les leçons. Voilà. Donc نشوفوا الكلمات هما le livre, le cahier, les leçons. Le livre, le cahier et les leçons. Voilà. دابا هادو هما الكلمات كاملين هنايا. دونك عندنا la chambre, l'école, le roi, le chocolat, la trousse, les chaussures, les fruits, les légumes, la reine, le livre, le cahier et les leçons. دونك نتمنى انكم تكونوا يعني استفدتوا معنا ان شاء الله في هذا التمرين هذا ديال لا ديكتي او الاملاء. ومره ان شاء الله غنولي ندير لكم بحال هكا مره بحال هكا في هاد لي مو بحال هكا باش ان شاء الله باش نمروا تنديروا لا ديكتي ديال لي فراز باش ندخل في لا فراز ان شاء الله ونشرح لكم لا فراز ولي لي كومبوزون دو لا فراز ونعرفوا كيفاش نديروا لا فراز ان شاء الله. ديك الساعه غادي نوليو ندير بشويه غادي نطلعوا النيفو ان شاء الله مع بعضياتنا باش نستافدوا اكثر ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف ان شاء الله. شكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم. شكرا لكم على الحب ديالكم وعلى الدعوات ديالكم الطيبه. الله يجازيكم بخير. وان شاء الله نعطيكم موعد في القريب العاجل ان شاء الله مع درس جديد. غيكون هذا المره درس باللغه الفرنسيه باذن الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.